فسلم لشيخي أحمد بامبا أحمد بامبا أحمد بامبا أحمد بامبا أحمد بامبا ما ولد قد أنسى هناك أحمد بامبا إننا المعارف كلها من بخري أحمد بامبا إن المعارف كلا إن المعارف كلا إن المعارف كلا من بخري أحمد بامبا من بخري أحمد بامبا وجود جميعا في الحسن أحمد بامبا في الحسن أحمد بامبا الأولياء وجود الأولياء وجود